صح شي بدكم الناس الكل مرحبا بكم فرحان برشا اللي باش نستضيفكم في لايف تولك جديد جوستومون لا سيري دي لايف تولكس هذوما اللي استانسوا بهم اليوم باش نحكيو على ان سوجي تري امبورطون اللي هو لابرونتيساج اون ليني ولا الاي ليرنينغ باش نحكيو على الكوتشينغ باش نحكيو زاد على كتاب جديد مازال كي خرج في عالم الديفلوبمون بيرسونيل في تونس اللي هو ليدر دو ما في اليوم فرحان برشا اللي باش نستضيف اون امي اون كوتش بروفيسيونيل فورماتريس كونفيرمي سوسن بالله على الصحه شريفتك وشكرا اللي قبلت الدعوه نتاعي. صحة شيبتك يا فارس، صحة شيبتكم الناس الكل. قديش فرحانة أنا بالاستضافة هذيا، ميرسي بوكو يا فارس، ومرحبا بالجماعة اللي يتفرجوا فينا توا واللي يسمعوا بينا الكل. Ça me fait بليزير تيتفاعلوا معنا. الاسئله نتاعكم مرحبا بهم الكل على الفيسبوك نحاولوا نجاوبوا عليهم. اليوم ان سوجي دو توندونس خاطر نحكيو على اي ليرنينغ. انت بديت الفكره هذه قبل الكونفينمون، برشا شركات لقاو رواحهم معناها اوبليجي باش يعملوا اونلاين ترينينغز على زوم ولا على لي بلاتفورم اللي موجودين. دي فورماتور لقاو رواحهم اوبليجي انهم يسادابت على التكنولوجي، وقعدنا نفكروا كيفاش اون فا اميليوري نوتر تكنيك دابرونتيساج اترافير لي زوتي اونلاين هذوما اللي مش ساهلين على خاطر بعيده برشا الحكايه على البريزونسيال. مي قبل ما ندخلوا بالتفاصيل في الحكايه هذيا خلينا نتعرف عليك. انت كنت استاذه جامعيه وصار ان ديكليك et tu t'es converti en coach formatrice. Donc اعطينا un petit peu le parcours نتاعك وخلينا نفهموا الديكليك هذايا منين جاي. D'accord. Donc, je me suis convertie en entrepreneur. Alors, justement, oui, tout à fait. بعد 16 سنة في التعليم العالي كنت نقري في جامعة منوبة، وبعد 16 سنة قررت أني هكا توا نحب je m'oriente vers autre chose, notamment على خاطر كنت نتبع في beaucoup de formations ودي فورماسيون اون ليني. معناها من 2009 وانا في لي فورماسيون اون ليني و جو مي سوي يظهر لي فورمي ولميت الباجاج هذايا. علاش؟ على خاطر مش كنت نخمم اني نهار من نهارات باش نخرج من لونسينيمون سوبيريور، وانما على خاطر سامبلومون باغ امور par passion, على خاطر j'adore apprendre et je trouvais que c'était un excellent moyen يخليني انا نقرا اللي نحب. عملت البي ان ال نيفو نتاع براتيسيان وقفت غادي ما كملتش على خاطر مشيت فار لو كوتشينغ. بديت نقرا وانا نخدم او ميم طون. هذا الكل عملته اون لين. دونك انا يظهر لي هذه كيفاش تغرس فيا الحب نتاع اني نتعلم اون ليني، خاطر نشوف قداش سي فليكسيبل وقداش هي معناها فينالمون حاجه ما تقلقكش سورتو ان طونك بروفيسيونيل. يعني انت تخدم في خدمتك وعندك الوقت الليبر هذاك اللي انت باش تمشي تتفورم فيه في هكا ابروبو دان سوجي كي تو باسيون اللي انت هكا تحب تزيد تتعلم عليه. دونك هذاك كيفاش جا ديكليك يا فارس. ما كنتش بالكل نخمم اني نقول راني توا جو في مفورمي و جو في مي بريباري باش نخرج من لونسينيمون سوبيريور. عمرها ما كانت النيه هذيا. دونك سامبلومون على خاطر اون سو فورم يظهر لي نقعدوا نعبيو هكا في باجاج وحاجه تهز الحاجه وتهز الحاجه ما اكبر. وتعرف انت اللي ليزابرونتيساج يعطيونا برشا ثقه في رواحنا، من بعد تولي تغزر نهار من نهارات تقول به انا توا اذا كان انا الشيء هذا مستعده وقابله اني نجم نقريه ونجم نعطيه لغيري، اما علاش ما نطبقوش على نفسي انا. دونك يظهر لي هذاك كيفاش جا الديكليك. جوستومون حاجه حلوه على الاخر. قالوا لك العباد خاطر واحد كي يعمل هكا اون ريكونفيرسيون مش متعودين بها، وانت في كان نستعملوا الكلمه بتاع التوانسه مسمار في حيط، استاذه جامعيه سيكوريتي اتسيتيرا. بس خلينا نبارطاجيو مع الناس. انت خذيت كوميم لو ريسك مي برشا كلام بيان سور قالوا لك ماهيش قاعده تعمل، معناها يفو اتر فو بور فير سا. سامحني في الكلمه. Oui, oui. Bon, il faut être fou, هكا قلتها. اي بالحق راهو لونتربرونيا لازمتها اون غران دو فولي. كان ما ثماش كي لا غران دو فولي معناها طول الوقت انا نخاف وريسك. يظهر لي هذايا باش يصعب علينا ياسر المشوار نتاع لونتربرونور. لازم دونك اون غران دو فولي، وانا والله فرحانه بها لا غران دو فولي هذايا على خاطر صنعت مني اكزاكتومون خاطر صنعت مني المراه اللي انا حبيت نصنعها. على خاطر قبل وقت اللي كنت فرستري، وقت اللي كنت نقري وكنت راني معناها بون فرستري بوتيتر نحطوها انتر غيمي ديزون ا بارتير دان سارتان مومون اللي انا وليت نحس في روحي مانيش ليبر في الكوريكولوم اللي نقري فيه، مانيش ليبر باش نحط انا لي زاجو ولا انا نحط الاضافات اللي انا نحب عليهم. سورتو اللي انا كنت ياسر نحب نتبع لي فورماسيون. تبعنا اون فورماسيون ان 2013 الوزاره التونسيه صرفت علينا قرابه 16000 دينار
كل أستاذ. Ouais. معناها خذاو أستاذ من 12 جامعة اللي في تونس. باهي خذاو أستاذ على كل جامعة منها 12 جامعات في تونس باش عملوا لنا فورماسيون اسمها بيسولت. هالبيسولت هذيا علمونا فيها الاكسبيرينشال ليرنينغ، معناتها l'apprentissage expérientiel, apprendre par l'expérience. هالفورماسيون هذه كانت حاجة خارقة للعادة، بدلتني تماما كأنسينيونت. وسويت لا فورماسيون هذه قالوا لنا اللي باش يعملوا ان سونتر دو فورماسيون تابع لوزاره التعليم العالي، والسونتر دو فورماسيون هذيك اون فا غوليي فيه هكا لي زاكي معناها اللي احنا خذيناهم، لي زاكي دابرونتيساج اللي احنا خذيناهم الفورماسيون هذيك اللي هي كمان ثالث مده شهرين واحنا معناها في كونجي، والوزاره التونسيه هي اللي تخلصنا في شهريتنا. مشكوره، وانا ديما نقعد ريكونيسونت لبلادي وريكونيسونت لوزارتنا. لكن من بعد ماك تعرف عاده 2013 2014 وقتها من وزاره لوزاره يبدلوا وزير جديد، دونك جا الوزير جديد ومن بعد وين مشى هكا البروجي نتاع الفورماسيون والسونتر اللي مش نعملوه بوغ لي لا فورماسيون. لا الوزير جديد ما في بالوش. دونك مشيت الحكايه. دونك لقيت روحي توا عندي كيما نقولوا ان انسامبل دو نوفيل كونيسونس نحب نستعملهم مع التلامذه، نحب نخليهم يقعدوا دون سيغتان مانيير، نحب نعدي هكا لا كاباسيتي ابروندر ان توكا لامور دابروندر قبل ما نكون لونسينيونت اللي لهنا مش تقري. جو فولي هكا مو براتيكي سو رول هذايا نتاع لو غيد دو شومان، مش نتاع لونسينيون ان طونك معناها هكا détenteur du savoir on va dire. donc لقيت صعوبه في هذا على خاطر اي وقتها لقيت شويه هكا معناتها مانيش ياسر حره، عندي كوريكولوم كما قلت لك، عندي معناها ان كونتوني دو كور مربوطه فيه بيه. دونك دوكو بديت نخمم وبديت جيكزيرس في الفورماسيون بروفيسيونيل، وحاجه هزت الحاجه. ومن بعد لقيت روحي مغرومه ياسر بلا فورماسيون دي زادولت، زدت قريت على الاندراغوجي، ومن بعد هكا يظهر لي هذيك هي الاكسبيريونس وطلبت في المارشي. هو اللي قال نهار من نهارات اسمع جي وقت حط الديميسيون واخرج على روحك تحلت ثنيه، وكهو هذيك كيفاش صارت. Et je suis persuadé, ça aussi, avec enthousiasme, c'est une partie de ta vie. Les formateurs, on aime ça et on aime ce qu'on est en train de faire. Et justement, tu as pris l'initiative d'être leader de ta vie. الكتاب هذا نرجع عليه بأكثر تفاصيل من بعد. كتاب جديد يثري بالحق الساحة التونسية، خاطر في تونس ما عندناش برشا كتب en développement personnel rédigé par des coachs tunisiens. خليني نقص معك بشوي في l'apprentissage ونفرقوا ما بين deux postures. احنا بالطبيعه كان وصلنا في مراتب معينه سي غراس انو بروفيسور نشكرهم برشا وبارك الله فيهم. لكن لا بوستور دو لونسينيون قعدت في فتره معينه ابار لا فورماسيون اللي عملتها بروبابلومون elle va rajouter une autre couche, c'est un transfert d'information. من بعد انت عملت une autre posture اللي هي la posture de formatrice andragogie حكيت عليها la science de la formation des adultes اللي فيها transfert d'information et de compétences. باش نمشي معك بشويه هل تؤمن إنه on peut transférer une compétence à 100% online رغم اللي عندك une plateforme de e-learning تنرجعوا لها بعد شوي. جوست جاوبني على السؤال هذا. D'accord. Donc دخلنا احنا توا في le transfert des compétences à distance en ligne. Justement. فارس أنا يظهر لي ممكن نفاجئك شوية لو كان نقول لك أنا نؤمن بال transfert des compétences surtout en ligne. Surtout en ligne. C'est un grand sujet de débat. أنا de l'autre côté, mais تنحكي. تعرف نجم نعطيك اكسبيريونس عشتها، اكسبيريونس صغيرة معناها هذه من الفيكو نتاعي. سبتمبر مش بعيد برشا، معناها سبتمبر 2019 هو توا يظهر لنا عنده برشا. سبتمبر 2019 شوف كنت في فورماسيون في السنغال في دكار. الفورماسيون هذه على مدة 3 أيام وروحت لتونس. المفاجأة الكبيرة اللي صارت لي هي أني وقتها حطيت ان كور اون ليني. يعني أول ما تعملت تكوين البلاتفورم باش نحكيو عليها شوية آخر، تعملت بور إبرجي هاللي كور اون ليني اللي أنا كنت نحضرهم، بعض منهم بور لي زونتربريز اللي نخدم معاهم، والبعض منهم هذوكم اون فونت اون بوبليك. دونك رجعت من السنغال نلقى اللي ثم دي بارتيسيبون دخلوا ils ont acheté كالكور هذاك لو كور اون لين اللي موجود وبداو يقراو فيه، ولقيت دي كومونتير نتاع اون بيرسون اللي هي تشكر قديش
تعلمت وقديش خذيت من هيك 2 سمان اللي عديتهم وهي تقرا. قلت شوف هو الكور هذايا مع الفكره مع العلم اللي هو يقعد 4 جمعات معناها سانكور نتاع دموا. قلت شوف معناتها اكومباري ما بين 3 جور اللي انا كنت فيهم كما نقولوا من 9 ل4 نتاع العشيه نعمل في لي فورماسيون، اكومباري ما بين هذاك وما بين اون فورماسيون تاع تاتا ديستانس، ما بين تو معناها لي زابرونتيساج اللي هما تعملوا اون بروفوندور، يظهر لي لهنا الاجابه واضحه. علاش؟ على خاطر انا وحدي نجم نتعلم، نجم نتلقى المعلومات هذيك اللي باش يعديهم لي الفورماتور في راحتي. يعني وقت اللي انا نحس في روحي ما عادش قادره باش معناها جو مو كونسونطر، جو بو توجور مو ديكونيكتي من الكور هذاك، نمشي نعمل حاجه اخرى ونرجع. كي نرجع انا باش نتلقى المعلومات هذيك ما زاده باش نخدم عليها، يعني عندي اكثر وقت باش كما تقول نتعامل مع المعلومه مش فقط نستهلكها. خاطر توا احنا في لي فورماسيون نعملوا بالديزاكتيفيتي دو جروب، تعرف اكثر حاجه يحبوها لي بارتيسيبون في لي فورماسيون learning by doing مهمه على الاخر. اكزاكتومون اكثر حاجه كي معناها ديما في الفيدباك اخر الفورماسيون يقول لك اكثر حاجه عجبتني هي الميزون سيتواسيون ولا الاكتيفيتي دو جروب اللي عملناها. دونك باغي كيف في الاكسبيرينس نتاع لابرونتيساج اون ليني، اذا كنا عرفنا كيفاش هكا لو كور اون ليني هذاك نحطوا له لي كويز نيسيسير، نحطوا له ان سيستيم دو بوين اللي هو باش il va motiver l'apprenant. معناها صحيح انا توا تبعت شويه من الموديول هذايا il me motive باش كيما تقول نحل توا الكبسوله الثانيه نتاع الفيديو الثانيه، اما زاد ثم 5 بوين كو جي غاني على خاطر انا كملت البارتي الاولانيه هذيك نتاع الشابيتر الاول. دونك ثم لي ميكانيزم اللي هما يعاونونا باش احنا ديما اون موتيف لي زابرونون باش هو يقدم في الكور، اما اون فوا قدم فيه راهو سكيل فا ريسيفوار il le reçoit en profondeur. هذا في لي فورماسيون افيك لي كوبور نتاع ها شويه بوس كافي، ها شويه فطور، ها شويه حكينا هكا مع جماعه وشويه زاد شفنا تليفون، راهو ساعات لا كونسونطراسيون اني با فريمون معناها او بوفيكس مش ياسر حاضره هكا ولي. انا موافقك على الاخر puisqu'on exerce le même métier et on a la même passion هذيا transférer les compétences les informations et faire monter en compétences الناس اللي يحضروا عندنا في les salles de formation. برشا ناس تو قاعدين يتفاعلوا. يسرق سنتين يحكي على الاي ليرنينغ، انيس بختي يقول لك البلندد ليرنينغ باش نحكيو عليه بلندد تريننج ولا بلندد ليرنينغ. نزار بولعريس من اريد نحييك برشا قال est-il possible de communiquer plus de détails sur cette plateforme de formation en ligne تاع نحكيو عليها تكوين بعد شويه. لكن خليني نقص معك بشويه. فما plusieurs approches en termes d'apprentissage d'adulte على خاطر la pédagogie حاجه et l'andragogie حاجه اخرى. احنا dans la salle de formation on remue un petit peu le vécu نتاع العباد, on se base على le background نتاع l'adulte, après on injecte une nouvelle information, peut-être on fait aussi réfléchir les gens خاطر ماذا بيهم يكونوا dans l'action, dans la réflexion, on étale de la théorie et on fait du pragmatisme. Le plus grand challenge des formateurs online, احنا نعرفوا انه les méthodes de formation يقول لك la vidéo c'est voilà la capsule c'est une méthode de transfert quelque part passive. علاش؟ على خاطر tu derrière l'écran, tu es en train d'expliquer des concepts ou une théorie. Par contre, la personne, peut-être tu vas la pousser à réfléchir في phase معينة. Peut-être تنجم تعطيهم quelques exercices complémentaires باش يكملوا. Le plus grand challenge, c'est l'ancrage de la compétence. Avec علاش ils sont partis vers le blended training. Le blended training يقول لك نعملوا une partie online et une partie dans une salle de formation. انت توا présentiel. Donc انت توا تحكي لي على معناها un circuit complet à 100% في online. Avec allez je débatte معاك sur ce point, la partie ancrage de compétences et qu'on sache que la compétence est transférée وتهنينا عليهم et ils sont libres. وين عندك انت في e-learning? Ils sont libres وين في e-learning? Alors ils sont libres dans on peut les lâcher quoi. معناها نتهناو عليهم. هذاك اش حابب تقول؟ ساعة هو اللي انت كنت تحكي عليه توا البلندد ليرنينغ اللي هو l'apprentissage on va dire بموديل هو extraordinaire. يعني توا اليوم معناها les toutes dernières recherches dans le monde du e-learning يقولوا اللي راهو c'est extraordinaire ce qui est en train d'arriver. وزاد كيف le choix de la plateforme, يعني le choix des outils qu'on utilise. Donc نزيدو نحكيو فيه زاد هذايا c'est très important. الأهم من هذا الكل هو أنه le e-learning اليوم
ما عادش يحب روحه سيلف بيست يعني نقصد اوتوريتمي، يعني اوترومون دي كي بكري انت نتفرجوا في دي فيديو وكها، لا نتفرجوا في دي فيديو et c'est une partie essentielle du e-learning. هكا لي فيديو انجستري هذوكم كان نحيوهم باش نوليو سامبلومون نعملوا في الديريكت هكايا. On ne peut pas parler de e-learning. Ça pourrait s'appeler des séances de live, ça pourrait s'appeler des webinars, ça peut aussi s'appeler, comment on appelle ça aussi, des visioconférences. أما ما يتسميش e-learning. علاش؟ على خاطر e-learning هو كما قلنا بكري فارس، معناها يظهر لي on a clarifié quand même la différence ما بين apprentissage و enseignement. Certes. Voilà, donc هذاك علاش انا قداش عجبتني وقت شفتك البوبليكاسيون نتاعك كنت حطيت apprentissage en ligne vraiment. Voilà, قداش هكا je te félicite فارس pour l'utilisation des bons termes. خاطر c'est de l'apprentissage en ligne, ce n'est pas de l'enseignement en ligne. L'enseignement يصير في القسم، l'enseignement عنده structure نتاعو، l'enseignement زاد معناتها انه التلميذ يعرف اللي هذاك المعلم ولا الاستاذ ولا اللي هو معناها يعني كما نقولوا مطلوب منه انه باش يسمع كلام الاستاذ وباش يحترم القواعد نتاع المؤسسه اتسيتيرا. لكن وقت اللي هو في داره قدام الاورديناتور نتاعو هو يعرف تو اللي هو مسؤول على كل شيء، هو ينجم يحل انوتر معناها اونجلي واحد اخر في الاورديناتور نتاعو، ينجم ديما يشد التليفون ويقعد يتفرج في ماسنجر ما غير ما حتى حد يفيق بيه. دونك هو توا دون ان اوتر كونتكست. هذاك هو اللي لازمنا احنا نبدلوه شويه معناها بالنسبه للمونتاليتي اللي غيلمون رانا ما نجموش نحكيو عليه enseignement peut-être كما قلنا هكا en direct. اما اذا كنا باش نحكيو على apprentissage en ligne راهو لي فيديو انغيستري هذوما اللي هما self paced learning لازمين، ومعاهم اللي كملهم شنو اللي معاهم هي اكي لا سيونس نتاع لايف que ce soit هكا en visioconférence ولا que ce soit كما قلت انت بكري en présentiel. واضح. دونك عندك لا فورمول هذيا معناها tu continues toujours اما en présentiel ولا en live هكا pour interagir directement. خاطر يوسف قسنطيني يقول une interactivité est nécessaire à travers des quiz, des sondages, des exercices et autres. Donc ça c'est très important. C'est tout à fait ça, Youssef, oui. Voilà, Rime Moussafa a trop l'apprentissage autonome en e-learning. بربي خلينا نركز على الكلمة هذه نتاع autonome خاطر c'est une culture. C'est vrai que les entreprises, ils partent vraiment vers ce genre d'apprentissage. Alors, tout simplement, il va acheter un package, des capsules, des vidéos, etc., plus de l'accompagnement en live, selon la formule. Ça nous fait gagner du temps. Alors, mobiliser des cadres d'entreprise, présentiel, à la téléphone, ce n'est pas trop intéressant. Ou des racines de téléphone, ou le mail, ou le jaou avec alcool. نجي ونربحوا الوقت نعملوا peut-être de l'apprentissage en ligne بعد نتعداو à une journée pour le pragmatisme voilà pour la partie activité de façon en pratique et on exerce ce qu'on a appris d'une façon théorique et dans la façon de réfléchir et ça c'est intéressant. Donc انت ماشيه في التوجه هذايا la culture هذايا خاطر chez les directeurs de formation chez les DRH بدات في تونس تتبلور بالكدا. حكينا شويه فيدباك هكا. بدات تتبلور ويظهر لي تعرف انا باش نحييك انت في البادره هذيا، تعرف باش نحييك انت سبيسيالمون في الانيشيتيف هذيا على خاطرك انت اترافير هالانيشيتيف لميت اون كوميونيتي دو جون فابولو اللي هما كالعباد اللي نحبوهم، هما اللي سون تران ديكزيرسي سو نوبل ميتيي دو لا فورماسيون بروفيسيونيل اللي هما معناها مسؤولين هكا على انهم يفون هلا فورماسيون هذيا كو سو سوا اون بريزونسيال ولا اون لين. دونك هذيا حاجه خارقه للعاده، يعطيك الصحه فيها يا فارس. وتوا بالنسبه شنو اللي ديزون شانجمون معناتها شويه في تونس. به الوغ باش نحكي لك على تجربتي الشخصيه. وقت اللي بديت نحب كما تقول الكونتوني معناها اللي نحضروا اون اي ليرنينغ، نحب توا لي زونتربريز ان توكا اللي نخدم معاهم هما اللي باش نبدا بهم، نحبهم ياخذوا اكل الكونتوني هذاك، نحبهم ياخذوا منه اون بارتي، سيتادير في عوض ما باش نجي انا بور 3 جور دو فورماسيون انا ولا شكون معايا من ليكيب. دونك احنا نعطيوك 2 جورني والبقيه راهو بقيه لي موديول نجموا نعملوهم اون ليني. دونك انا واجهت لو روجي يعني فهمتني ما نقولكش معناها شانجمون عادي.
سي ان اي ما شونجمون مع قبلوش. حاجه غريبه. وي الوغ انا باش نقول لك شنو باغ اكزومبل الفيدباك اللي سمعته. ثم شكون قال لي، ثم شكون من الدراج قال لي يا خيتي انا بالسيف نجيبهم في ساله نتاع فورماسيون باش يحضروا الفورماسيون. توا تحبني نقول لهم مش تبعوا انفورماسيون معناها اون لين؟ تو بربي بجدك يا سوسن تتخيل معناتها باش يقبلوا معناها يتبعوا لا فورماسيون اون لين؟ قلت لهم سيرش راهو عندنا لي ميثود نتاعنا بور لي موتيفي اسيستي دوطون بلوس اللي هما يحبوا لي فورماسيون. والله الحمد لله معناها بارتو جو في العباد اللي خدمت معاهم ولينا توحشتهم تو با سافوار قداش توحشت لي فورماسيون بريزونسيل. انت زاده يا فارس جو سي سيغ هكا على ولا الاخر معنا على الاخر. Ouais. هكا ولا والله سا نو مونك سي نورمال. On est دونك accro, hein, on est accro. Malheureusement, je sais pas, mais هذيك هي. Oui, شفت. وي والله الحمد لله هكا الحمد لله. دونك الحمد لله. دونك فوالا دونك كيف هكا نقول لهم راهو اسمع نجموا نعملوا اون بارتي دو كور نعملوها اون ليني وهاو سكو جو بروبوز اللي وكيفاش وراهم مش باش يقبلوا وما يحبوش ونقعد نحكي عليها وما نسلمش به. ومن بعد كي لقيت روجي به قلت يا سيدي هاوش باش نعملوا. تعرف كيفاش احنا توا باش نحيوا الكاسكيت نتاع انا باش نحاول توا باش نبيع لهم ان برودوي ولا باش نقول لهم بربي هاو كيما نقولوا اون فورماسيون اون ليني كو فو بوفي اشتي. تعرف قلت لهم به احنا ما هو عندنا باغ اكزومبل الفورماسيون هذيا مع العلم اللي انا نخدم في الليدرشيب دونك نخدم 5 نيفو ديفيرون في الليدرشيب. هذيك علاش داير لو ليفر ليدر دو ما في دونك هذيك هي لا Oui. سبيسياليتي اللي نخدم فيها. الوغ قلت لهم شوف راهو باش نخدموا كيما نقولوا لي 3 موديول هذوما généralement نخدم 3 modules par session de formation. Donc باش نخدموا les 3 modules هذوما un module منهم مش يتعطى en ligne donc c'est gratuit je l'offre. J'offre ce module là. Donc انا نبعث لك le lien نبعث للDRH le lien انت باش تعدي لو ليان للجماعه اللي مش يحضروا معنا في الفورماسيون. دونك راهو لو كان ما يكملوش الموديول هذا راهو ça va vraiment être difficile pour une personne qui assiste en salle de suivre le contenu يعني de suivre l'enchaînement تاع الكونتوني. خاطرني ديريكتومون باش ندخل نفكر بك لي زاكي دابرونتيساج اللي عملناهم في الموديول الاولاني اللي هما يعطيك الصحه اللي هما يكونوا خذوهم في الموديول هذا اللي باش نعطيه لكم اون لين. دونك هذيك كيفاش تعديت الحربوشه. هذا كيفاش بي راهم جماعه يمكن يتفرجوا توا باش يفون كونفيرمي مي دير. دونك هذا كيفاش تعديت الحربوشه مع لي زونتربريز اللي نخدم معاهم وخذوا هكا الموديول هذاك. او فيت شنو اللي صار وجماعه اللي كانوا نقولوا عليهم قبل لي ومش تعجبهم الاكسبيريونس ودرا شنو وزعما باش يتبعوها اي بيان لقينا ان تو ريكورد دو بارتيسيبون اللي من بعد جو لي بارطاجي افيك خاطر عندنا كيف عندنا على ال ام اس يعني على السيستم هذا نتاع البلاتفورم عندنا كيف ان سيستم دو تراكينغ يعطيك لي زاناليز اكزاكت نتاع لي بارتيسيبون ايش تبعوا بالضبط شكون فيهم كمل حتى للاخر وعدى الكويس يعني كمل الموديول كامل وشكون ما وصلش كمل حتى الكويس شكون جاب ريزولتا كذا مش كذا. الوغ هذه الكل من بعد سي ترانسفيرابل يعني ياخذ دراش اللي هو كان ينجم اساسا ياخذ الفورماسيون كامله يعني كما نقولوا برمتها بالطريقه هذه فهمتني. دونك هذيك كيفاش تعديت وهذيك كيفاش يزون اديري وقالوا لي راهو جماعتنا فينالمون عم يحبوا معناها سو مود دابرونتيساج وقابلينه مي لا اون بو فير بلوس دو سا. خلينا نتفاعلوا معهم فريمون يعطيك صحه سي اون بون تكنيك عملتها بور اتيري لي دي ار اش ايتترا. فاروق مسعود من اريد يقول لك لا كوندويت دو شانجمون est indispensable pour changer la culture de notre employé et surtout la génération XY على خاطر زد ولا الميلينيالز ils sont connectés de nature بطبيعتهم وحاجه عاديه عندهم الانترنت mais les anciennes générations probablement c'est difficile et هما عندهم en fait la décision finalement اغلبهم اللي هما لي ماناجر. الياس الواعر نحييك برشا يقول une formule pour pouvoir réussir l'apprentissage à distance. يسألك يعني عطينا quelques astuces quelques secrets احنا في البارتاج. انت tu commences à expérimenter ça et tu deviens experte في الحكايه donc يطلبوا في formule pour pouvoir réussir l'apprentissage à distance. Si on a une formule si on a une formule oui. شوف اذا كان باش نعملوا توا اون فيزيو كونفيرونس نقولوا الفيزيو كونفيرونس هذه جابت كيف ما نقولوا ان تو ريالمون ادميرابل نتاع بارتيسيباسيون يعني تفاعلوا معنا برشا من الناس وحضروا
ممكن من الاول معانا ils n'ont pas décroché قعدوا معانا وقعدوا انتريسي زعما هذايا علاش Il y a جينيرالمون une على magie, خاطر c'est la magie. سي لا ماجي اي لا ماجي شكون اللي يصنعها ما يصنعوها البشر هكا ولا Oui, c'est هكا vrai. ولا يصنعوها البشر Mhm. دونك سي نوتر انرجي c'est notre énergie. En fait, c'est notre énergie qui est contagieuse. L'énergie interne, elle doit être vraiment تحت المجهر. هذيك هي على شنو انا نركز على l'énergie que je vais communiquer aux participants. وقت اللي Effectivement. vous avez les participants en tête, non pas vous-même. انا ديما نقولها هذيا في لي فورماسيون. شوف وقت اللي ثم شكون يقول لي راني عندي شويه ستريس هكا ولا عندي هكا لو تراك هكا باش نحكي قدام الناس ولا باش شوف نقول انجع طريقه وزاد اسهل طريقه باش تتغلب على الستريس هذاك que ce soit une formation présentielle ou en ligne pour engager les gens اللي هما معاك باش يمشيو ويحسوا روحهم اللي هما باقي انتريسي بك الكونتوني وانتريسي انهم يتبعوا. انجع طريقه واسهلهم هي l'énergie, l'enthousiasme qu'on communique. إذا كان عندنا de la passion وأنا نعرف اللي vous avez de la passion, vous l'avez en vous, alors laissez ça rayonner, laissez ça rayonner. مش لازم نتأثروا احنا بالإنرجي متاع العباد إذا كان هي باس ولا الإنرجي متاع الناس الآخرين. ميسالش احنا de toutes les manières on peut générer, احنا on peut devenir les générateurs de notre propre énergie. وهذه هي الحاجة اللي باش تعاونك وقت اللي أنت مش تسجل فيديو كيف الفيديو متاعك انت تتكلم فيها وحضرت لها الكونتوني متاعها. وانا ديما نقول بريبار معناها سي دو لا بريباراسيون كانك tu as Pas d'improvisation. ايه بالحق با دامبروفيزاسيون ماذا بينا با دامبروفيزاسيون سورتو في لو كونتوني هذا اللي هو باش يتعمل مش يتسجل. يعني انت عندك دي زيتاب وهذا كيف هذا سافي بارتي دو لاكومبانيومون اللي نعملوه على اوتاكوين. خاطر في اوتاكوين مش فقط احنا نعملوا لي بلاتفورم دو ايليرنينغ احنا كذلك نعملوا دو لاكومبانيومون بور comment créer un cours en ligne. شنو هي la structure à utiliser على خاطر معناتها تعرف انت فارس اللي اذا كان باش نقعدوا يعني نقتصروا على المعلومات كما كلكوزان هكا اللي هما يبونس يا انا عندي انفورماسيون طياره على الاخر هذا كان نقولها اتو تبدل ما تبدل حتى شيء الحقيقه. les informations عمرهم ما يبدلوا حتى شيء. les informations restent de معناها de simple information jusqu'à ce qu'il change en action. معناتها من انفورماسيون تولي ترانسفورماسيون. لو كاني باش نركز على ترانسفورماسيون كيفاش لابرونون اللي هو معايا في الفورماسيون هذيا نتوا نحكي سورتو اون ليني كيفاش انا باش نوصلوا à travers ce contenu à la fin de ce cours là en ligne باش نوصلوا للترانسفورماسيون. يعني ثم étape 1 2 3 4 وصلنا للترانسفورماسيون. شنو ما هما لي زيتاب شنو ما هما لي زيتاب اللي باش يوصلوني للترانسفورماسيون مش باش نعمل ان كور اون ليني بور باسي دي انفورماسيون. كما قلت لي انفورماسيون راهم ne change rien à l'affaire. C'est intéressant خاطر Elias il partage avec nous une expérience يقول bon, il n'est pas très satisfait malgré le fait qu'il vit une expérience avec un formateur, bien sûr qu'on respecte, très reconnu pour ses compétences techniques. Justement, la magie est créée par l'énergie Tarkalea, donc probablement, on n'en connaît pas le cas, mais probablement ce que tu es en train de vivre, Elias, c'est cette énergie Tarkalea Sausen. Et c'est intéressant, justement, c'est ce qu'on a vécu le Fatah Lifet et Sausen, et ça on le partage sur Zoom. Fama Abed, leur énergie probablement ont des moments morts dans les formations en ligne, etc. Oui. Les gens décrochent. La relation c'est uniquement un écran. La voix qui est très importante. Je pense aussi ça aussi l'articulation, l'énergie que tu véhicules à travers ta voix. Tout ça, c'est très important pour faire de l'impact à l'abed qui sont derrière un écran et pour enlever ce truc comme ça. C'est un transfert passif, il devient plus interactif, plus engageant et plus influent. Et c'est ça, c'est ce qui est intéressant. Donc, si on décortique بشوية سامحني فاش باش نسألك سؤال هنا واسكو هذا اللي كنت تقول فيه توا اسكو سي inné ولا اسكو سي appris. Ah, ça c'est une question existentielle, ça aussi. Est-ce que c'est inné ou... Ouais, vas-y.
ma vision des choses. حتى la posture du formateur ou la formatrice qui نحكيو عليها en général, ça n'a rien à voir avec l'online training. Je pense que fama des prédispositions naturelles ou fama des choses qu'on apprend. Ce qui est intéressant, c'est que avoir des prédispositions naturelles, avoir un talent, ينجم يخلط, mais si ça ne se travaille pas, ما يخلطش برشا. من غير talent وبرشا خدمة نجمو نخلطو. Un talent معها برشا خدمة, ça fait un wow effect. Ça, c'est ma vision des choses. Donc, الكل نجم تخلط à des degrés différents. Mais le منزل qu'il y a des choses ربي عطاهم لنا معناها probablement. وفما ناس, pas tous, on est obligé d'être formateur ou formatrice. Hein. Est-ce que tu me rejoins sur ce point ولا لا? Oui, c'est certain. أما إذا كنا عندنا ce rêve-là, إذا كان le rêve il est en nous, c'est que la capacité l'est aussi. Si le rêve il est là, si on a le rêve, même si on n'a pas ça, هالبوستور اللي انت تحكي عليها وهالانرجي هذيا اللي même إذا كان أنا نشوف عبد qui est comme ça et je l'admire ou je rêve d'être comme ça, c'est que je l'ai déjà en moi, c'est que c'est en vous. Alors allez-y, faites-le. على خاطر certainement في الأول راك tu vas pas être au top de l'énergie, tu vas pas être معناها كيما تحب أنت تكون, mais c'est à travers des actions répétitives وتعمل وتعاود وتاخذ feedback وتتعلم من الناس زادا شنو يقولوا لك, ce qu'ils ont apprécié le plus, ce qu'ils ont apprécié le moins, ومن بعد تصلح و tu rectifies le tir, وهذاك كيفاش نتحسنوا في الدنيا هذه. Donc pour moi c'est de l'apprentissage. إذا كان الرغبة موجودة, كان الحلم موجود, toutes les compétences possibles et imaginaires تنجم تتعلمهم وتنجم تصنع اللي تحب تعمله. Je suis tout à fait d'accord, Marc. Donc, tu trouves femme a une voix, elle a synchronisé avec un rêve, voilà, avec un modèle qu'on voudrait suivre. Probablement que tu l'as. Je suis tout à fait d'accord, Marc, اللي تحكي فيه. Et femme حاجة مهمة برشا, peut-être, hein, mais je donnais à tout le monde, c'est le sens du partage. Parce que toi, tu acceptes à partager des choses. Marc, en live talk, c'est pas donné à tout le monde. Hein. Il y a des gens qui réfléchissent probablement d'une façon plus commercial, on n'est pas dans ça, on est plus dans d'autres dimensions. Le monde de la formation des adultes, c'est une partie de notre vie. En tout cas, je te remercie على الكلام اللي قالت تقول فيه كل, خاطر il est très inspirant. برشا ناس قاعدين يتفاعلوا معاك توا. نحيي بشار صديقي le consultant formateur, أنيس بختي merci beaucoup, زادا برشا منيرة مباركي, حنان تركي, برشا ناس, ليلى بن مليك, زادا beaucoup de formateurs, beaucoup de personnes من الميتي قاعدين يتابعوا فينا parce qu'on apprend des nouvelles choses. خلينا نتعدى معاك فيسع تكوين cette plateforme là qui offre des choses. Donc انت الحاجه الباهيه اللي ما قلتش انا توا je commence à maîtriser les capsules, comment construire des cours en ligne, etc. Je vais créer mes capsules, je vais les vendre aux entreprises. Mais là, tu offres aussi un service. Comment on peut, nous les formateurs, apprendre de toi, de ton expertise, les capsules. C'est ce que j'ai compris. On apprend tous les uns des autres. On n'a jamais fini d'apprendre. La meilleure posture d'un formateur. C'est quelqu'un qui ne finit jamais d'apprendre. Alors, on a des séries de webinaires. Pratiquement, comment créer un cours en ligne. C'est un webinaire que j'ai fait 3 fois successives. معناها العباد يطلبوه ونعاود نعمله, وهذوما الكلهم نعملهم à titre gratuit. كيف غدوه مازال عندي spécialement pour les enseignants. Pour les enseignants, سامحني قطعتك, pour les enseignants et les profs. enseignant, عملت un spécial enseignant, عملت un spécial formateur. كيف نحط انا formateur et DRH, يعني شكونهم الناس اللي هما مسؤولين على انهم ils vont former en ligne, ils vont enseigner en ligne ولا ils vont former en ligne. Donc تعرف احنا توا معناها ماحناش كما تقول دون في النورمال, معناها في اون طون نورمال نجموا نحكيو على كما تقول باش ناخذوا وقتنا وباش نعملوا لي زيفور qu'il faut, باش احنا on prépare le contenu اللي هو censé être et quel contenu اللي باش نعملوها احنا في لي فيديو نتاع الاونلاين يعني e-learning باهي. دونك هذيا اون طون نورمال, لكن احنا توا ما حناش في النورمال, احنا ما حناش في الوقت العادي هذاك.
احنا يعني تشوف كيفاش les enseignants ou les formateurs ils ont été pris au dépourvu معناها de but en blanc لقى روحه توا سي tu n'as pas le choix يلزمك باش تكمل تخدم باش تكمل معناها la continuité de ton activité يلزمك تتعدى توا en ligne. Donc il n'y a pas eu de préparation préalable ni pour les enseignants ni pour les formateurs ni d'ailleurs pour les étudiants et pour les apprenants اللي هما بيدهم كي تبعث لهم un lien par exemple نبعث le lien نتاع ويبينار عندنا برشا نقعدوا برشا نجاوبوا في الميساج نتاع كيفاش نعمل وين ننزل كيفاش ندخل دونك سي نورمال معناها اون دوا معناها فينالمون جيري سا باسكو كيما قلت لك معناها برشا عباد كي اون تيتي بري او ديبورفو دونك il n'y a pas eu de préparation préalable il n'y a pas eu كيف ما عندناش l'infrastructure technologique اللي هي تسمح لنا باش توا نعملوا اللي نحبوا نعملوه نعملوا دي فورماسيون هكايا متواصلين دونك heureusement اللي في هذه الكل لقيت اللي عندي بنيت حاجه يعني جيتي pendant le temps اللي انا كنت نعمل في لي فورماسيون بريزونسيال جيتي اون تران دانفستير في حاجه صحيحه واللي هي اون بلاتفورم تاع اي ليرنينغ هذيك هو شنو تعمل البلاتفورم دونك كيما قلت لك بكري هي انت ظلي عندك سر الكوفيد 19 هذا انت ظلي سر الكوفيد 19 عندك سنوات معناها في بالك عملت بلاتفورم عندك والله خاطيني اما تعرف يا فارس تعرف شنو يجي نقول لك يظهر لي زاد يظهر لي سي لو ديجيتال كي ما ابري اون شوز تعلمت حاجه مهمه برشا من الديجيتال اللي ثم برشا حاجات في خدمتنا في الخدمه نتاع الفورماتور اللي لو كان نحكيو على حقيقه اتونا نلقاو اللي بالنسبه للجماعه هذوما اللي هما لي فورنيسور دو سيرفيس اللي il dépend d'un tiers il dépend معناها دون انتربريز ولا حاجه هو يقعد ديما dans un cycle شنو نقصد dans un cycle معناها كيما البحر شويه ماري هوت شويه ماري باس طونتو لا ماري هوت طونتو لا ماري باس يعني كينك باش تقعد tu dépends de ce rythme là وقتاش لي زونتربريز توا بوتيتر عيطوا لك ولا قالوا لك يجي راهو عندنا خدمه وعندنا دي فورماسيون اوكي لا سي بون معناها عندك سكيدجول معبي على الاخر وانت ما عندكش الوقت معناها ما عندكش دو طون ليبر وقتاش من بعد تجي مده فارغه كرو هكا ما ثم حتى شيء ما ثماش دي فورماسيون دونك قلت ليه ما نحبش نخدم هكا ما نحبش نقعد ديبوندونت من لي دوموند دو مارشي نحب وحدي نعطي شنيا لو برودوي ولا لو سيرفيس كو جو بو افوار اللي هو انديبوندون دي دوموند c'est-à-dire il offre un service اللي هو حاضر هو لهنا معناتها autrement dit il pourrait même donner envie il pourrait créer l'envie باش كي l'entreprise تقول والله توا انا فينالمون في عود هالشهرين هذوما نتاع جويليا واوت اللي هما بتاتخ الخدمه فيهم تبدا خفيفه علاش نعديو في الوقت هكاك علاش مش ناخذوا باكيج نتاع فورماسيون اون ليني يربحوا به هما معناها كي يدخلوا عندهم دي كونيسانس هكا معناها سوبليمونتير اللي هما ينفعوهم برشا في خدمتهم وفي حياتهم سورتو دونك هذيك كيفاش j'espère اني سالت برافو لا mais tu as répondu hein. Donc Mounira تقول لك c'est le flair de l'entrepreneur barkal alik donc tu es visionnaire t'as pas été pris de dépourvu donc tu es là tu as déjà installé ça قبل le Covid-19 وقبل الكريز هذا Laila Karnish trouve un travail continu sur le changement émotionnel, le changement de comportement et d'habitude mène à l'acquisition de la performance. Youssef Rikoul, ça doit être accompagné par une campagne marketing digital riche pour le faire réussir. Peut-être c'est un petit conseil. Inch'Allah, Inch'Allah, voilà. Merci beaucoup pour les conseils. On est en train de s'entraider ils sont intéressés et c'est la tendance quelque part obliger toutes les entreprises donc bravo les comptes initiatrices un projet qui m'a hacké قبل ما نسألك معناها tu construis des capsules les capsules نتاعك تاو ميساج خلينا نبارطاجيو حتى مع les formateurs les capsules ça doit être de combien de minutes قداش الدوري نتاعهم معناها قداش حاجات اللي ما يديكروشيوش منهم les participants quelques astuces sera sur ce plan D'accord, pour les astuces. Donc, كما قلت أنا راهو هذوما نقولهم في الويبينار نعطي même un cahier de travail. كل ويبينار نعطي معاه un cahier de travail. كيف غدوة ثم un webinaire comment créer un business en ligne ثم معاه un workbook ثم معاه un cahier de travail. Donc علاش هذا عايش كيفاش ميرسي بوكو وانت زاده علاش هذا نحب معناتها نحبوا يوصل ونحب نعملوه على خاطر هو وفات راهو دو توت لي مانيير احنا ما نجموا ننجحوا كان مع بعضنا
احنا ما نجموا ننجحوا كان مع بعضنا. سيتادير اليوم فما والله لي سوليسيون. سامحني vas-y. باش نقول لك حاجه. امنيتي هاو على اللايف نقولها، فما دي ار اش، فما دي فورماتور، امنيتي انه لي فورماتور في البلاد هذيا يخموا بالطريقه اللي تحكي فيها. رانا باش ننجحوا مع بعض، اون ني با اون كونكورونس، يا Ouais, مارشي انورم بور تو الموند. دايوغ فما خدمه اكثر من العباد، دونك ماذا exactement. بينا نتعاونوا شويه، معناها اون ني با اون كونكورونس. Et la preuve, Ouais. Sausen, c'est une amie, c'est une formatrice excellente, elle est là, elle partage avec nous. هذا هو la magie نتاع الفورماسيون. اتمنى يعيشك ربي انه les يعزك. formateurs ils switchent vers cette mentalité. هذا نتمنى. اي على خاطر احنا نعملوا كريبل افكت، احنا رانا وقت اللي اون بارتاج دي شوز اون بارتاج هذاك راهو من بعد انت كيف غيرنا il va partager l'information هذيك و il ne va pas la partager simplement، هو باش يزيد يبني عليها، باش يزيد يتعلم عليها، باش يزيد يعمل عليها une recherche sur internet. و donc regarde à combien de personnes ça va profiter. وقت اللي ça leur profite هما ils vont faire plus de recherches et ils vont certainement revenir pour vous pour en demander plus. Donc le partage, il nous enrichit, il ne peut jamais nous appauvrir, jamais. Il ne peut صحيح. que nous enrichir encore plus. وهذه يظهر لي أحسن preuve تلقاها وقت اللي réellement au bout معناها des formations اللي نعملوهم، تشوف يعني la sincérité عند les personnes اللي ils vous disent راني je suis vraiment étonnée وقت اللي تقول لي اللي تعلمته لهنا va le partager. انا هذيك كلمه ديما نوفى بها لي فورماسيون، نقول لهم كانك وصلت لك الفايده وكانك تعلمت انت حاجه اليوم الفورماسيون هذيا، حبك تمشي توا تو لا بارتاج مع مرتك، مع راجلك، مع صحابك في الخدمه، مع جيرانك، partage avec eux. خاطر شوف ce que tu ne partages pas راك tu le perds. Ce que tu ne partages pas, tu l'oublies. Tu crois l'avoir, mais au fait, tu vas l'oublier. أما إذا كانك أنت tu le partages, c'est que شوف العباد اللي قلت لهم هذيك المعلومة هذيك اللي قلت لهم مرة، به نقولوا أنت شفت 10 من الناس وكل واحد قلت له المعلومة هذيك مرة، به هو قديش من مرة سمعها مرة، وأنت قديش من مرة سمعتها 10 مرات. Donc شكون celui qui s'est vraiment enrichi de ça, c'est vous. Vous devenez encore plus à travers le partage. Donc, يعطيك الصحة pour cette référence extraordinaire. به à part le partage اليوم اللي هو معناها par rapport à la situation هذه la situation actuelle نعرفش كان قلنا احنا لهنا، mais معناها هكا dans le cadre d'un rappel disant l'importance نتاع ان نتأقلموا شويه، معناها خاطر انا تو اليوم قاعده نشوف اللي ثم des résistances، خاطر نخدم avec des entreprises ou avec des centres de formation، حاب نقول لك اللي ثم de la résistance. Donc la résistance notamment de la part de certains formateurs. وين نفهمها هذه راه والله نتفهمها على الاخر، معناتها اللي بالنسبه لشخص اللي هو il ne l'a jamais fait et il n'a jamais été dans ce monde بالنسبه له inconnu de la formation à distance، راهو تنجم تظهر له حاجه صعيبه وحاجه هكا حجر وكيفاش باش يعملها وما عملش قبل هكا، معناتها ثم شكون يقول لي انا القوه نتاعي في البريزونسيال، وقل له وي سي فري عندك الحق، اما راهو زاد كيف القوه نتاعك هذيك تو بو لا ترانسفيري توا في الاون لين، يعني ما تقعدش متاسف هكايا اللي القوه هذيك راهي ما تظهرش، لا والله راهي تنجم تظهر، وعندنا لي زوتي وعندنا لي زاستوس وعندنا لي مويان بور فار رايوني كيما قلت لك هالطاقه هذيا. دونك راهو اون بوزوان دو نوز ادابتي، ما نقعدوش نستنيو. دونك انا في هذا نحب نحكي لكم حكايه. به الحكايه هي حكايه زوز الرجال هذوما كانوا عاملين اون ترافيرسي في اون مونتاني هكايا بكلها ناج في الالاسكا نقولوا. بعد ما عداو اون جورني وهما تعبين منهكين، وصلوا للكومبمون هذايا، قعدوا زوز نحاو لي بوت نتاعهم، اي سيدي هما ينحيو في البوت، تلفتوا يلقاو دب داخل للكومبمون، يعني انوخس داخل للكومبمون. دونك تفجع الراجل الاولاني غزر للراجل الثاني، قال فيسا راهو يلزمنا نهربوا، الدب جاي باش ياكلنا. قال له ايش قاعد تعمل؟ يلقاه يلبس في البير الثانيه نتاع البوت. ايش قاعد تعمل؟ يقول لك الدب جاي باش ياكلنا. قال له tu sais je n'ai pas besoin de dépasser l'ours.
j'ai simplement besoin de te dépasser. اللي نحب نقوله لهنا هو أن البانديمية هذه نتاع الكورونا فيروس بالضبط كيما لغز. كان باش يقعدوا نستناو معناتها حتى لغز باش يجي راهو باش ياكلنا. دونك ماذا بينا ما نستناوش، ماذا بينا أن on s'adapte tout de suite. شكون هو اللي باش يمنع وشكون هو celui qui va survivre non mais plus que survivre encore يعني fleurir. شكون هو celui qui a pu et qui peut تو s'adapter تو وقتها باش يلقى روحه après la fin de cette pandémie باش يلقى روحه حاضر، باش يلقى روحه اللي هو توا il a tout le nécessaire كما قلت pour survivre et fleurir. Très bien dit, Sausen. Très inspirante l'histoire. J'espère que le message est passé. قبل ما نتعداو نحكيو على الكتاب نتاعك برشا ناس قاعدين يسالوا على الكتاب. بربي ريت un commentaire باش نقول لكم سامحوني معناها il n'y a pas de lien pour le livre. Il y a le lien pour commander le livre. C'est un livre en papier. Donc on va pas le pirater quand même. Allez, on va l'acheter les amis. Donc تنبعد نقولوا لكم وين يكون متواجد. موجود في مكتبة التونسية. سيريس بوك شوب تلقاوها اون لين زاد ينجموا يوصلوا لكم للدار. تنجم اكثر تفاصيل قاعدين. قبل ما نسكروا سيت بارتي ونمشيو للكتاب ليدر دو ما في quelques حبيت نسالك على quelques secrets هكا ولا quelques astuces pour réussir un petit cours en ligne. اول سؤال le minutage idéal. Est-ce qu'il y a un minutage idéal ou c'est ouvert على les capsules نتاعك وبعد il y a quelques secrets peut-être sur la posture التصوير كيفاش تعمل فيه في studio spécialisé avec des micros de haut niveau وكاميرا ولا تستعمل في تليفونك. Michel, Chartine a quelques astuces qu'on partage avec nos amis formateurs et coachs. Oui, d'accord. Donc, بالنسبة les capsules, طول نتاعهم ماذا بينا les capsules ما يكونوش des capsules lourdes. باهي دونك ثم نستعمل une certaine structure اللي هي la structure نتاع les 5 modules. شوف اكثر من هكاك راهو ما عادش كورون ليني هذا ولا ما نعرفش اون فورم هكايا جو سي با مي ما عادش كورون ليني. ماذا بيك حتى كان عندك بلوس دو كونتوني ما يسالش اعملوا الاجزاء يعني بارتي première partie, deuxième partie, troisième partie. باهي نعمل هكايا دونك ما يسالش اما المهم ماذا بيك انك تعمل في الموديول هذايا دي كابسول كورت. باهي وسط الموديول تنجم تعمل de 3 à 5 capsules. هاللي كابسول هذوما من 5 à 10 minutes. ماذا بيك عمرك ما تفوت لي 10 minutes. علاش ما تفوتش لي 10 minutes؟ خاطر كل شيء يولي صعيب. التيليشارجمون تاع لي فيديو يولي صعيب يولي تري لوغ. كو سو سوا باش تهبطهم على يوتيوب قبل ما معناها تو لي ترانسفير في ال ام اس كانك تستعمل اون بلاتفورم ال ام اس ولا كو سو سوا مش ما نعرفش وين باش تحطهم دوتر معناها خاطر من الاول نستعمل في ال ام اس وقبل ما نعملوا او تكوين كنت نستعمل في كاجابي كنت نستعمل في ثينكيفيك وكنت نستعمل في تيتشابل. هذوما كلهم دي بلاتفورم خدمت معاهم افون دو كونستروير otaquin.com. دونك لي كابسول معناها ماذا بينا ما يكونوش il dépasse les 10 minutes. باهي زيد تقول لي شنو السؤال الاخر هذا بالنسبه للطول نتاع لي كابسول. بارابور لي تكنيك تستعمل فيهم هل توا tu as migré vers un studio professionnel تستعمل في كاميرا برو ميكرو برو لي بلان نتاعك عندك ان كادرور ولا تكادري وحدك سي دي شوز تكنيكمون نحبوا نفهموهم. باهي الوغ تكنيكمون اذا كانك مش تعمل ان كونتوني اللي هو ديزون كي ديستيني على لا فونت ماذا بينا يكون بروفيسيونيل ماذا بينا يكون فول اتش دي وتكون كاليتي بروفيسيونيل. كي دي بروفيسيونيل دي يا اما عندك انت طون بروبر معناها ستوديو. احنا عندنا ستوديو نتاع تصوير عندنا ان ستوديو نتاع تصوير ونتاع فوالا تورناج و مونتاج وثم كيف ثم اون بيرسون اللي هي تتلهي بور فار لو مونتاج دي فيديو. ويا اما كان هذا مازال معناها نقول ماهوش لازم بالنسبه للانسان مازال في بدايته. اول كور اون ليني صورته بتليفوني كان عندي هيك السامسونج 5 جو سي بلو كومون سا سابيل سي ان تري بون تليفون فوالا هذاك صورت به مون بروميير كور اون ليني اللي حطيته على كاجابي صورته به
بالتليفون البورتابل. دونك واللي هو فيه réellement une bonne qualité de son avant d'investir في équipement professionnel ميكروفون ولا كيف معناها الكاميرا اللي مش تصور بها. هذوما الكل الحاجات راهو ما تستحقش توجع بهم ياسر راسك وانت مازلت في الديبي. كونسونتر-toi على الكونتوني، كونسونتر-toi على كيما قلت انا على une structure transformatrice، une structure اللي انت مش تعطيني بها لا ترانسفورماسيون. خاطر كان هذيك نجحت راهو ماهوش مش يهمه هو لا بيرسون لا برونون بشنية الكاليتي اللي انت صورت بها. داكوغ. دونك كيما قلت لك راني ما بديت جانفيستي في ميكروفون كان شي ما نعرفش فان 2018 ديبي 2019 بديت جانفيستي في ايكيبمون هكا معناتها بروفيسيونيل ولا كومون افوار دو لا لوميير. فهمتني؟ دونك هذوما يجيو من بعد، مش لازم ياسر نخمو فيهم من الاول. كان ثم كما قلت معناها مصوره باهيه، كان عندك اورديناتور يصور تصويرته واضحه باهي بالكدا. اختار انك تصور لي فيديو نتاعك في الصباح على خاطر ما ثماش خير من ليكليراج نتاع جور لا لوميير دو جور جوستومون. ما ثماش خير من اختار انك تصور هكا في بيت يعني فيها بوكو دو لوميير في النهار. صور لي فيديو نتاعك من بعد عملهم الاديتينغ، عملهم شويه هكا مونتاج. ثم بوكو دابليكاسيون اكسترا اوردينير كانك باش تعمل مونتاج. ثم كامتيجيا سيكري افيك اس كامتيجيا داكوغ اللي هي اكسترا pour faire le montage des vidéos. هذا وحدك اون ان بروميير طون ما تستحقش معناتها دافوار دي بروفيسيونيل معاك في الحكايه. ادوبي بروميير ولا حكايه هذيك خاطر صعب ادوبي ولا سيري ادوب بروميير اي اوتر. وي سي انتريسون. سؤال ما عادش محرج يمكن. هل tu offres le service aux formateurs tu offres le service pour d'autres formateurs pour ton studio selon la disponibilité ولا لا pour l'instant? Il y a pas de souci. شوف معناتها تعرف شنو احنا nous sommes là pour former une communauté. هو déjà توا احنا on a formé une nouvelle plateforme اللي هي l'académie Eutaquin. ولهنا انا je lance un appel للي formateurs اللي هما ils ont envie de rejoindre l'académie. حاجه برك اللي هي لهنا معناها vraiment كيما تقول معناتها البريريكي واللي هو nécessaire. علاش؟ على خاطر هذايا c'est un centre de formation. d'accord. ما عنده حتى علاقه eutaquin.com. هذايا c'est l'académie qui est un centre de formation واللي هو agréé par la CNFCPP. d'accord. un centre de formation هذه bien sûr يلزم يخدم avec des formateurs اللي هما بيدهم باتونتي هكا ولا دونك سينو ما عندناش الحق. دونك هذاك علاش انا قلت جو لونس ان ابل اللي حاب يجي يخدم معنا في الاكاديمي نتاع اوتاكوين. ما نسالش راهو مرحبا به باش يتصل بينا واللي هو il peut avoir l'accès يعني للبلاتفورم واللي سيرفيس نتاع البلاتفورم gratuitement. يعني avoir la capacité d'utiliser l'LMS ou les visioconférences gratuitement en échange pour les autres services اللي هما ils vont être معناها في les formations. يعني ثم un taux de pourcentage باش نخدموا على pourcentage وما حناش باش نخدموا على شنو باش يخلص الفورماتور باش هكاك il va avoir cette solution. d'accord. برافو. كما قلت la seule exigence هو هذيك اللي قلت لك عليها. فهمتني؟ يعطيك صحة. c'est normal. ça c'est un truc نحبوا تكون معنا une équipe de formateurs qualifiés يا فارس. والله هذيك هي معناها pour moi la valeur c'est la qualité. هكا خارق العادة. حكينا على الباركور نتاعك، حكينا على l'apprentissage en ligne en bref. الوقت يتعدى معك فيه ساعة c'est très agréable. فسرتنا برشا حاجات. merci pour le partage. on peut pas terminer sans parler de ce livre magnifique. alors اسمه leader de ma vie. أول حاجة نحب نحييك أنت على الخدمة، نحيي أحلام ممي إيدي بريس الميزون ديديسيون نتاعك اللي هي عملت ان ايفور اكستراوردينير واختارت انها باش تكون دون لي ليفر دو ديفلوبمون بيرسونيل. عملت ان لونسمون سوكسي معناها نتاع كتاب نتاع دليلة غرياني وبنتها. دونك الكتاب هذاك الى يو معناها ان سوكسي دو فو. وتوا ليدر دو ما في ليديسيون. اول حاجه مزيانه كوفرتور تعمل كيف كاليتي دو بابي. قبل كل شيء نحب نقول للعباد حلوه برشا. القوه نتاع الكتاب هذايا اللي هو فيه 4 phases مي فما دو لاكومبانيومون اون اوتو كوتشينغ. وفي الورقه الاخرانيه بالكل في الكاتريام دو كوف تلقاو ان بيلون. لو بيلون هذايا نجم نحلو خلي يشوفوه في اللايف. دونك ان بيلون كومبلي هذايا تحكينا عليه باكثر تفاصيل. الوغ كيفاش جات فكره الكتاب؟
واعطينا les 4 phases هذوما اللي موجودين في السومير وكيس كون découvre dans ce livre magnifique. من غير ما نعملوا سبويلينغ باش يقراوها العباد. وي والله يعطيك الصحة. سي فري اللي هو الكتاب معناها il a eu la chance انه يتخدم chez l'une des meilleures maisons d'édition tunisiennes. والله ايدي بريس عندهم خدمة extraordinaire ودايوغ تبارك الله عليهم عندهم une présence partout en Tunisie. دونك ما نعرفش انا بلاصة اليوم في تونس اللي الكتاب ماهوش متوفر فيها. partout في تونس متوزع. donc c'est pour vous dire هما تبارك الله عليهم قداش ناجحين. Alors oui, je suis très très fière de cette collaboration et de ce fruit de collaboration vu que انا عطيتهم manuscrit هكا مكتوب noir sur blanc خرجوا منه cette merveille là, خرجوا منه ces couleurs et ce travail magnifique qu'elles ont fait. أحلام مامي et Asma Mami que je salue d'ailleurs au passage. Et donc oui, الكتاب شنو فيه؟ الكتاب فيه يظهر لي اللي تعلمته pendant une dizaine d'années. اللي تعلمته pendant une dizaine d'années dans le monde, dans ce beau monde et fascinant du développement personnel. حطيته في الكتاب هذاك. الفكرة متاعو كيفاش جات suite à des formations que j'ai fait ومن بعد لقيت روحي اللي قد ما نخدمه وقد ما نعديه وتحس ديما اللي ثم لو بلوس اللي انت تحب تقوله واللي انت تحب تعاون بيه وما عطيتوش وما عاونتش بيه. دونك اش نعمل؟ اكل لو ترافاي هذاك ولهنا كيف راني جو في دير اللي تكتب كتاب راهي مش قضيه نتاع نعرفش الشرق الاوسط، مش حاجه كبيره برشا، يعني مش حاجه عظيمه يا جماعه، راهي سامبلومون شنقول انا نقول راك انت en tant que formateur، انت en tant que personne qui travaille avec les adultes qui les écoute تعرف مشاكلهم، يحكيوا لك العباد سيغتينمون يقولوا لك راهو عندي كذا وراهو عندي كذا وتلقاك انت مخك يمشي دون تو لي سانس تحب تعاونهم. ريت هذيك الكل لو كان اون براتيك كوتيديان نتاع تكتب شنو هو اللي صار هكا ديلي جورنالينغ، هذاك تكتب كل ليله شنو هو اللي صار، شنو هي الحلول اللي عطيتها لهم، شنو هي المسائل اللي عاونتهم باش يحلوها، ولا كيفاش طرحت اقتراح، ولا هكا عملت ان ترافاي دو كيستيونمون اللي هو صار له الاهم مومنت وقال لي تيا والله راك بالحق معناها توا لقيت الريبونس. اكتبوا من بعد زيد هذاك على الكونتوني اللي انت ديجا تعمل فيه في لي فورماسيون وها هو لك. Magnifique. Michel, je n'ai sommaire quand même pour donner envie de lire. C'est une partie de ma vie, les livres. Hein. Donc, on a plusieurs chapitres. Ça se voit. Donc, découverte de soi. هذه البارتي الأولى. Donc, أعرف روحك. Développement de soi. طور من نفسك ولا من روحك. البارتي 3 بعد ما تطور روحك تمشي الميتريز دو سوا، كيفاش تحكم في روحك. Et الحاجة الجديدة بالنسبه لي c'est actualisation de soi. وهنا نشوفوا l'impact des mots. Actualisation de soi, c'est un truc qui me fascine. En plus, c'est très bien fait. نجم نعطي هنا un aperçu على les couleurs, على la mise en page, على le graphisme اللي فيه, les parties sont colorées avec le bilan. Donc, 2 bilans, 12 exercices et 4 étapes à franchir. Donc, c'est un voyage avec le thème. Oui, c'est tout un voyage à travers ces 4 étapes. تعرف les 4 étapes elles sont essentielles من la découverte de soi. معناتها نشوف حتى des étudiants ساعات يطلبوا des formations ولا يطلبوا هكا des conférences، ساعات des étudiants ولا حتى في les entreprises يقول لك اسمع نحبوا نعملوا une formation على شنو، على l'intelligence émotionnelle. Je me dis intelligence émotionnelle. Non mais attendez, l'intelligence émotionnelle c'est assez avancé là. معناها c'est assez avancé, c'est d'un niveau assez avancé. يعني انت وقت اللي باش نخدموا على l'intelligence معناها émotionnelle، يا هل ترى احنا on se connaît nous-mêmes، بدينا هكا نعملوا شويه كلارتي autour de nous-mêmes، نعرفوا شنو معناتها هكا لي ديمونسيون نتاعنا، نعرفوا نفرقوا ما بين لام، شنو هي لام، شنو ما هما لي زيموسيون، شنو ليسبري نتاعنا، لو مونتال، معناتها كمان هذوما لو كور نتاعنا، لي بوزوان، كيف هذوما كلهم حاجات اللي احنا on a besoin d'avoir de la clarté. من بعد انا je peux développer mes compétences ou je peux renforcer ma confiance en moi-même, je peux contrôler mon stress. مش قبل ما نجمش نجي انا تو نقول هنا باش نتحدثوا على الانتليجنس ايموشنيل مع هالخدمه هذه
اللي هو ان ترافاي دو باز نتاع لا ديكوفيرت دو كي نو سوم، كيما نقولوا كي سويج مازال مجهول ومازلنا ما نعرفوش، وحنا نقولوا اجي نبنيو على نيفو افونسي نتاع كومون كونترولي لي ايموسيون، يا هل ترى gérer mes propres émotions et par la suite pouvoir être empathique يعني pour comprendre les émotions d'autrui. ايه هنا قدمنا برشا في النيفو هكا ولا فارس. دونك هذاك علاش عملت لو ترافاي هذايا بيان ستركتوري اللي عملت فيه 4 étapes. La découverte de soi suivi du développement de soi. توا نحكيو développement de soi، توا نحكيو développement de compétences. إذا كاني je développe mes compétences، إذا كاني je développe ma confiance en moi-même، إذا كاني je développe c'est-à-dire je peux contrôler mon anxiété mon stress etc. وقتها oui je suis en pleine maîtrise. donc توا نحكيو على maîtrise de soi et qu'est-ce qu'elle requiert. ومن بعد وين باش نتعداو؟ باش نتعداو bien sûr اللي هذا راهو c'est un circuit permanent عمره ما يوفى. وcelui qui a étudié une centaine de livres في développement personnel من بعد قال لي سي انا توا وليت نعرف كل شيء، ما نجموش نقولوا له راك صحيح. علاش؟ على خاطر وفات احنا ديما نمشيو بار دي مومون كيما تعرف في الدنيا هذه اللي نستحقوا ديما l'actualisation de nos propres connaissances. Heureusement d'ailleurs. نحب نقول للناس الكل اللي الكتاب راهو متوفر بيان ديستريبيوي في المكتبات التونسيه. انا دو موا خذيته من بحث الانسات ميزون دو ليفر، مي تلقاوها في المعز، تلقاوها في مكتبه الكتاب ان بو بارتو في الجمهوريه في المكتبات الكبار، والا اللي ما عندهمش مكتبه في المنطقه نتاعهم كبيره يمكن ينجم يكوموندي على سيريس بوك شوب اون لين يعملوا ليفريزون في تونس كامله. ونحب نقول انه الكتاب هذا il est extraordinaire. انا جوني لو tellement في الديفلوبمون بيرسونيل، مي الكتاب هذا il est universel mais en même temps il s'adapte à la culture tunisienne. C'est ça ce qui est intéressant. خاطر peut-être كان نقراو على عند des coachs occidentaux ils connaissent pas notre culture, ils connaissent pas notre contexte. وهنا c'est issu vraiment de l'expérience. الوقت يتعدى معك في ساعه. نحب نقول لي انا فخور بصداقتك، فخور اللي انت تونسيه. ميرسي بوكو على البارتاج اللي عملته et tout ce que tu as fait. Je te souhaite bon courage. نخلي لك الكلمه بالطبيعه في الاخر. برشا ناس تفاعلوا معنا اكيد باش ترجع لهم خاطر ما نجموش نجاوبوا على الاسئله الكل. يعطيكم الصحه على التفاعل هذا. قالوا لك برافو، قالوا لك الخدمه اللي تخدم فيها كبيره برشا. مي ريسبي بول يسر المدام بلاعج، سي باسيونون سي انسبيرون. دونك خلي كلمه الختام ونقول لك عيدك مبروك بالمسبق وميرسي بوكو اللي عديت السهريه معنا. يعيشك يعيشك يا فارس، ميرسي بوكو، يعيشك، ميرسي على لطافتك، ويعيشك يعيشك ربي يفضلك. نحب نقول اللي قلناه اليوم بمعناها ان توكا بصفه اوضح. راني نكتب في دي بلوج، يعني كل جمعه كل اسبوع كل نهار 4 ثم ان بلوج بوست، ثم ان ارتيكل دو بلوج يهبط جديد على otaquin.com. دونك غاديك راهو باش تلقاو بوكو دو كونتوني حتى بارابور لي زوتي اللي تنجم تستعملهم توا باش تبدا في لا فورماسيون اون ليني. داكور تلقى نعطي ساعات لو نون دي زوتي اللي انت تنجم تستعملهم باش يسهلوا لك. نعطي كيف بوكو دو كونتوني بارابور شنو ما تعمل، شنو المنصوح به كوم ميثود ولا كوم موين ا يوتيليزي. دونك نيزيتي با اليزي بور لير لي زارتيكل نتاع البلوج اللي هو على otaquin.com. et voilà et نزيد نقول لكم ميرسي بوكو على التفاعل نتاعكم. ومن بعد vraiment je vais معناها avoir beaucoup de plaisir à relire les commentaires الكل. alors je vous salue وان شاء الله نتلاقاو مع بعضنا في بعد العيد في فرصه اخرى. خاطر فارس غيالمون معناها لهنا انا جو تنفيت à continuer cette يعني initiative باش نقول لك extraordinaire fantastique qui nous permet هكا de rester connecté. يعطيك الصحة وبارك الله فيك، والله من قلبي نقولها لك على الانيشيتيف الهائلة هذه اللي عملتها، وإن شاء الله عيدكم مبروك الناس الكل. Merci beaucoup. On termine sur le sourire magnifique نتاع كوتش سوسن بلاعج. يعطيك الصحة. نحب نقول حاجة très importante للناس اللي يتبعوا فينا توا. غدوة 9 متاع الليل vous allez rencontrer un gars magnifique اسمه زياد الباروني، معروف برشا في الموين اوريون، مش معروف برشا في تونس، وهو تونسي يعيش في عمان. باش يكون معايا مباشرة من الأردن. السيد هذا اكسبير مونديال في حاجة البكري عطاتنا منها ان بتيت ابيرسو. سوسن انا بيتي نحبها، جو لا براتيك دون مي فورماسيون. ستوري تيلينغ، غدوة لي سكري دو ستوري تيلينغ 9 متاع الليل مع زياد باروني يكونوا في الموعد. اي ميرسي انفينيمون سوسن. نقول لك ليتك زينة. ميرسي الناس الكل. ان شاء الله باي باي. لالا تلقاو الفيديو هذا ان شاء الله على شانيل يوتيوب فارس بن سويح. نلقاكم غدوة في موعد جديد. يديكم احلى الليالي. باي.